السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الرحمن من قناة موبايل تك. النهاردة جاي أتكلم عن موبايل أوبو A5s. الشاشة دي تعتبر من الشاشات الكاملة لأن الحواف اللي فيها قليلة في الجنبين وتحت وفوق، وكمان النوتش بتاع الكاميرا الأمامية صغير. في ظهر الموبايل في كاميرتين وديوال فلاش وبصمة. الفريم بتاع الموبايل من المعدن والظهر من الإزاز. ألوان الموبايل هي الأسود والأحمر والأزرق والبيج. الموبايل طبعا بيجي مع منفذ مايكرو USB. ودلوقتي ندخل على التريلر بتاع الموبايل. Oppo. المعالج بتاع الموبايل هو ميدياتك MT 3765 B35. هو اسم طويل شوية بس اختصاره هو ميدياتك B35. التخزين بتاع الموبايل هو 32 جيجا مع 3 جيجا رام. الكاميرا خلفية طبعا مزدوجة، الأساسية 13 ميجا بكسل والتانية 2 ميجا بكسل للعزل والأمامية 8 ميجا بكسل. الشاشة هي 6.2 إنش بدقة HD+، فيها النوتش الصغير بتاع الكاميرا الأمامية. نظام التشغيل قديم حبتين، هو اندرويد 8.1. البطارية هنا 4230 ملي أمبير. مميزات الموبايل أوبو A5s: البصمة هنا بتشتغل بشكل سريع ومقبول جدا. شاشة كبيرة بشكل النوتش على هيئة ووتر دروب. وزن الموبايل خفيف، لذلك يسهل حمله واستخدامه بشكل أفضل. البطارية بتقدم أداء مقبول وهتقعد معاك فترة طويلة يعني عشان ساعتها الكبيرة. الموبايل بيدعم تشغيل شريحتين اتصال وكارت ميموري في وقت واحد. المعالج مناسب في المهام اليومية الخفيفة والمتوسطة بشكل مقبول. سعر الموبايل هو للنسخة 32 مع 3 جيجا رام بسعر 2250 جنيه.